سلام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد عن أسعار الأورو مقابل الدينار الجزائري في السكوار أو السوق السوداء لبيع وشراء العملات الصعبة. كما على بالكم الأورو في هاد الأيامات ارتفع مجددا، 100 أورو اليوم يشروها عليك 2,710,000 حتى 2,715,000، كي يبيعوها لك 2,730,000. قبل أسابيع قليلة فقط كان 2,690,000. راه في ارتفاع متواصل، في عام واحد ارتفع أكثر من 300,000 للأسف، وما زال راهو في ارتفاع. يعني اللي عنده دراهم محطوطين تاع دينار من الأحسن يروح يحولهم كما نقول لكم دائما إلى أورو أو ذهب. وأنا نعطيكم في هذه النصيحة وللأسف مانيش مطبقتها، عندي جزء من دراهمي c'est vrai راني محولتهم أورو، ولكن أغلبية دراهمي راني مخليتهم دينار، وراهي القيمة تاعهم قاعدة غير تنقص، وكلش راه في غلاء مستمر. الأورو، الذهب، السيارات، العقار، كل شيء راه في ارتفاع مستمر. درك ما ولاتش كاينه حاجة رخيصة، الا كانت حاجة تشوفوها رخيصة عرفوا باللي فيها défaut. Voilà، اذا هذا هو، هذه هي اسعار الاورو لنهار اليوم. نتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم، نتمنى انكم ديروا like، commentaire و partage للفيديو، واللي مش متابعنا في القناة يتابعنا. شكرا على المشاهدة والى اللقاء.